الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 6 من أغسطس، بينما تتركز الأنظار على معارك دونيتسك، فتحت القوات الروسية محور ضغط جديد من جهة مقاطعة كورسك داخل روسيا باتجاه مقاطعة سومي الأوكرانية، في تطور قد يشير إلى اتساع نطاق العمليات على الحدود الشمالية. وفي الوقت نفسه لم يقتصر النشاط الروسي على هذا المحور، بل امتد إلى عدة جبهات رئيسية. فقد دخل الجيش الروسي إلى إحدى البلدات على جبهة دروشكيفكا، وواصل تقدمه في جبهة شازيفيار، وسجل تحركات جديدة في جبهة فولشانسك، إضافة إلى تقدمات على جبهة ليمن. لكن السؤال الأهم ليس أين تقدمت روسيا اليوم، على 5 محاور في توقيت واحد. هل تهدف موسكو إلى تحقيق اختراقات متزامنة، أم أنها تحاول استنزاف الاحتياطات الأوكرانية على توزيع قواتها على جبهات تمتد لمئات الكيلومترات من سومي وصولا إلى زابوروجي؟ وهل يمثل التقدم الروسي في سومي بداية مرحلة جديدة من الضغط على الحدود الشمالية، أم أنه مجرد عملية محدودة لدعم المعارك في الدونباس؟ تابعوا فوتوا أي معلومة، وأتمنى مشاركة الفيديو كي يستفيد الأصدقاء. نبدأ من جبهة سومي، حيث تحركت الوحدات الروسية من كورسك نحوها. العمليات الروسية اليوم تشهد تحركا على طول الحدود مقابل بلدة هيركي. الجيش الروسي تحرك على طول الطريق الرئيسية الموجودة هنا كما تشاهدون، وسع نطاق الأمان، سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري، ودخل باتجاه المنازل الأولى نحو هيركي. عمق التقدم للوحدات الروسية في المنطقة هنا بلغ 2.25 كيلومتر، ثم لاحقا 1.36 كيلومتر. الوحدات الروسية في هذا القطاع تعمل على تأمين مزيد من السيطرة في هذه الاتجاهات. هيركي هي بلدة وحيدة موجودة في المنطقة هنا، ثم يتبعها لاحقا بلدات موجودة في المحيط كما تشاهدون في هذه المنطقة. هذه المنطقة هامة للغاية. لماذا؟ أولا، هي تعزز العمليات الروسية الموجودة التي كانت في ريزيفكا، حيث سيطر الجيش الروسي عليها بالأمس، وطبعا واصل تقدمه مع ساعات مساء الأمس هنا. هذه المنطقة يفصل فيها نهر، يعني على طول هذا الاتجاه يوجد نهر. التحركات الروسية في الجهة الأخرى في المنطقة هنا ربما قد تكون استكمالا للعمليات الموجودة في هذا الاتجاه. وهذه المنطقة ككل هي كما قلت لكم تقع في الوسط بين عمليات الجيش الروسي في اتجاه مدينة سومي، وفي الحدود الروسية الأوكرانية موجودة في هذا الاتجاه من سومي. وبالتالي قلت لكم، هل يسعى الجيش الروسي للضغط على الوحدات الأوكرانية لفرض منكم قول على الأوكران إرسال قوات إلى هذه المنطقة وتخفيف الضغط في جبهات أخرى؟ هذا سؤال مفتوح، أتمنى من حضراتكم من إجابة عليه. أما فيما يتعلق بالعمليات نحو درشكيفكا، فالجيش الروسي في المنطقة هنا واصل تقدمه وتمكن من الوصول إلى المنازل الأولى، اختراق أوسيكوفي والسيطرة على المنازل الأولى وتأمين مزيد من محيط مدينة كوستانتينيفكا. هذه المنطقة كانت رمادية، تحولت إلى سيطرة روسية كما تشاهدون. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المنطقة. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.9 كيلومتر بعرض الكيلومتر. عدة مواقع كان يشغلها الجيش الأوكراني في هذا الاتجاه سيطر عليها الروس، إضافة إلى بضعة منازل موجودة في المنطقة هنا، نحو 20 منزلا سيطر عليهم الجيش الروسي في هذه المنطقة كما تشاهدون. وتوسعت المنطقة الرمادية، يعني المنطقة التي يقاتل بها الجيش الروسي مع القوات الأوكرانية توسعت. الوحدات الروسية تبعد من هذه النقطة عن مدينة درشكيفكا 5.84 كيلومتر، فيما تبعد من الاتجاه الآخر في هذه المنطقة أقل من 5 كيلومترات من توريتسكي. وبالتالي الجيش الروسي اليوم يتحرك من هذا المحور ومن هذا المحور، فيما الأوكران كانوا قد ركزوا قبل أيام سلسلة من الهجمات باتجاه ميكولايبيليا. لذلك يبقى علينا مراقبة مسار العمليات الروسية والأوكرانية إلى أين ستؤول. ولكن هذه جبهة ليست لوحدها،
جبهة درشكيفكا مرتبطة تلقائيا بما تبقى بمحيط مدينة كوستانتينيفكا وشازيفيار وكراماتورسك وباتجاهات أخرى هنا في دوبروبيليا، وبالتالي لا يوجد أي جبهة لوحدها، هي جبهات مترابطة فيما بينها وبعضها البعض. وباتجاه شازيفيار كانت القوات الروسية قد فرضت سيطرتها على هذه المساحة الإضافية الموجودة هنا في ظل التحصينات. تمكنت الوحدات الروسية من التقدم والاختراق. الجيش الروسي في هذه المنطقة تقدم لعدة كيلومترات على طول المنطقة وسيطر على أحد المواقع الدفاعية للجيش الأوكراني، وواصل ضغطه بشكل كبير حتى يعني يكون قول القوات الروسية الموجودة هنا باتت تضغط بشكل هائل على أي تشكيلات أوكرانية منتشرة في هذه الأرجاء. فهل ستصمد الوحدات الأوكرانية في حال واصل الجيش الروسي نشاطه في هذا الاتجاه، وستصمد في كامل هذه المنطقة في حال واصل الجيش الروسي نشاطه في هذه الاتجاهات وأغلق المنطقة هنا؟ أسئلة كثيرة مفتوحة، الوقت وحده من سيجيب عليها، ولكن الضغط لا يزال مستمر، لا يزال كبير، والقوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان منع الجيش الروسي من التقدم في هذه الجبهة، وتحاول قدر الإمكان الحفاظ على خط جبهة قائم، منع الجيش الروسي أيضا من التقدم إلى هذه البلدات الموجودة هنا. لا يريدون أن يتحرك الجيش الروسي درشيفكا من اتجاه ثالث، خاصة من جهة كراماتورسك في المنطقة هنا أو من جهة كوستانتينيفكا من هذا الاتجاه، كي لا تصبح الجبهة على هذا النحو. أما على صعيد العمليات في اتجاهات خاركيف، كان الجيش الروسي قد تمكن من الضغط والسيطرة في جبهة فولشانسك على هذه المنطقة. هذه المساحة كانت ضمن المنطقة الرمادية. الجيش الروسي ضغط بثقله في هذا الاتجاه، فرض سيطرته على هذه المساحة. كما تلاحظون عمق التقدم للوحدات الروسية في المنطقة هنا بلغ 2.5 كيلومتر بامتداد 3.77 كيلومترا. العمليات الروسية لا تزال نشطة. الهدف الروسي اليوم هو واسع جدا، يعني دققوا معي، هناك تحرك في هذه المنطقة وعلى طول النهر من هنا وباتجاه هذا الطريق الرئيسي وباتجاه بيليكولودياز وباتجاه هذه النقطة وباتجاه هذه البلدات الموجودة هنا. نتحدث عن 7 محاور يتحرك بها الجيش الروسي في جبهة فولشانسك، محاولا السيطرة على المزيد ثم المزيد. وبالتالي هناك سؤال كبير: هل تستطيع القوات الأوكرانية نشر قوات لحماية كامل هذه المنطقة؟ هل تستطيع القوات الروسية إرسال قوات وتعزيزات إضافية إلى هذه المنطقة؟ هذا سؤال مفتوح، الوقت سيجيب عليه. أما فيما يتعلق بجبهة ليمن كنت قد تخطيتها. الوحدات الروسية تمكنت من توسيع السيطرة في أوزيرني. دعوني أخبركم بما يجري هنا. بداية الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة السكنية في أوزيرني عند هذا اللون الزهري. عمق التقدم بلغ كيلومتر وبعرض 430 مترا. العمليات في المنطقة هنا يبقيها الأوكران عن قصد ويواصلون إرسال تعزيزات في محاولة للبقاء قريبين من الجبهة، وهو أمر من يتابع القناة بات يعلمه، تحدثنا عنه كثيرا. هذا الأسلوب الأوكراني الذي كان موجودا سابقا مع القيادة العسكرية الأوكرانية الجديدة حتى اللحظة، يعني ليس هناك بالتغييرات الكبيرة سوى ما شاهدناه في دوبروبيليا، يعني يحاولون الانسحاب والحفاظ على الجنود. أما فيما يتعلق بهذه الجبهة فيبقون القوات الأوكرانية قريبة في هذه المنطقة نحو جبهات أخرى باتجاه سيفيرسك هنا أو باتجاه لمن في العمق أو باتجاه كريمينا. وبالتالي علينا مراقبة كيف ينوي الجيش الأوكراني التحرك. هل ينوي التحرك من عدة مناطق على هذا النحو من مدينة لمن وجبهاتها، أم يحاول الحفاظ على مواقعه فقط وتحسينها؟ أسئلة كثيرة مفتوحة. ما رأيكم أنتم أحبائي؟ أتمنى مشاركة الفيديو، دعم القناة. هناك مجموعة القناة على يوتيوب لدعم القناة ماديا، أتمنى الانضمام إليها. دعمكم يشكل استمرارية هذه القناة. شكرا لكم على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.